السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، محبي ومتتبعي قناة اندوزا لشروحات العامة. عدنا إليكم من جديد في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نلاحظوا كيفاش نكونيكتيو دو روتور، كل روتور عنده الانترنت ديالو بوحديتو، يعني دو ريزو كما كتلاحظوا. غادي نستعملو في هاد لا سيمولاسيون معروف جدا، هو سيسكو باكيت ريسر. غادي نستعملوه كما كتلاحظوا. هاد الشيمه هادي اللي راني داير انا، عندي هنايا ثلاثه ديال لي ريزو بلي كولور كما كتلاحظوا. دونك كما كتلاحظوا كل ريزو حنا درناه بالكولور ديالو، كولور الازرق، الكولور موف وكولور اورانج. كما كتلاحظوا هاد لو ريزو هذا فيه ان بي سي ان سويتش والروتور. هاد لو ريزو ايضا فيه ان سويتش، فيه ان بي سي ان روتور. و لو تروازيام ريزو هو هذا، هاد لا كونيكسيون اونتر لي دو روتور. دونك شاك ريزو حنا قلنا نعطيوه اون ادريس اي بي كما كتلاحظوا. كاين هاد لادريس اي بي هادي مع هاد لادريس اي بي، و تروازيام ريزو كما سمينا ار 3 عنده هاد لادريس اي بي هادي. دونك كل غادي نحاولوا اننا نكونيكتيو نديروا لا كومونيكاسيون اونتر هاد لو بي سي هذا وهاد لو بي سي هذا. دونك غادي نحاولوا نديروا لو روتاج ستاتيك. دونك هادو هما لي 3 ريزو ديالنا اللي غادي نخدموا بهم. غادي نحاولوا في الاول اننا نعطيو اون ادريس اي بي بور لي بوست اللي عندنا بي سي 0 و بي سي 1. دونك كما كتلاحظوا غادي ندخلوا لو بي سي، كنظن انها كتبان لكم هادي. كما كتلاحظوا انا ديجا عطيت لادريس اي بي، لادريس اي بي اللي هي غادي تكون ديال هاد لو ريزو هذا، هي 192 168 110. سابنيت ماسك معروف 255 255 255 0، اي الجيت واي ديالو اللي هي 192 168 11. دونك حنا سالينا لا كونفيغوراسيون ديال هاد لا ماشين. غادي ندوزو لا دوزيام ماشين، غادي نحاولوا نديروا لا كونفيغوراسيون ديالها. دونك لا دوزيام ماشين كما كتلاحظوا 192 168 2 10. دونك انا قلت نعطي هاد لا ماشين هادي حتى هي 10. le masque sur réseau 255 255 255 0 parce que c'est la classe C. et كما كتلاحظوا الجيتواي مختلفه 192 168 جوج واحد لينا. هذا لو دوزيام ريزو، هذا كما تلاحظوا R1 كنعني بها ريزو 1 ريزو 2 et لو ريزو 3. دونك غادي نحاولوا كما كتلاحظوا هنا هادو شاعلين بالخضر، يعني كاينه اون كونيكسيون عاديه ما بين لا ماشين اي لو سويتش، اي ما كايناش لا كونيكسيون ما بين لو روتور اي لو سويتش اي لا ماشين. دونك في هاد لو ريزو 2 اي ميم بور لو ريزو 1. دونك غادي نبداو بلو ريزو 1. غادي نحاولوا اننا نكونفيغوريو هاد الانترفاس. جوست واحد لا رومارك صغيره اللي هي باش نعرفوا هاد لي زانترفاس هادو يسوفي جوست باش نحط لا سوري عليهم وغادي يعطيني لو نون ديالهم كما كتلاحظوا FA00 باش نخدموا بهم بطبيعه الحال. حتى هادي SE20 دونك غير باش نخدموا بهم. دونك غادي نحاولوا ندخلوا لو روتور كما كتلاحظوا. منين ندخلوا لو روتور غنجيو لهاد لابارتي SE. نيجيو لهاد لابارتي SE كما كتلاحظوا حنا في روتور. غادي نديروا لا كوموند en enable باش ندخلوا لهاد لو مود هذا. كما كتلاحظوا هو تغير. غادي ندخلوا دونك لا كونفيغوراسيون ديال لا روتور. كما كتلاحظوا الان دخلنا لا كونفيغوراسيون ديال الروتور كونفيغ. دخلنا لا كونفيغوراسيون. بغيت انا باغ اكزومبل نبدل انا لو نون اللي معروف كاع الناس كيبغيو يبدلوا لو نون ديال الروتور. ما تبقاش عندي روتور هنايا نسميه واحد السميه. دونك نديروا لا كوموند هوست نيم. دونك انا باش كتولي كتعطيني لا كوموند كنكتب جوست الحروف الاولى ومن بعد كنتكي على تابولاسيون كتعطيني الكماله ديال لا كوموند. دونك هوست نيم ونسميه باغ اكزومبل نسميه ار
ولا نسميه بسميه ديال المدن نسميه كازا. دونك كما كتلاحظوا انا تغير لي لو نون ديال لو روتور، ما بقاش روتور ولا كازا. حنا ديما في لو مود دو كونفيغوراسيون. دونك حنا شنو قلنا توتالوغ اننا غادي نحاولوا نكونفيغوريو هاد الانترفاس باش تكون اون كونيكسيون في لو ريزو 1. كما كتلاحظوا لو ريزو 1 هو هذا، ما كايناش واحد لا كومونيكاسيون ما بين هاد لو روتور هاد لا ماشين اي لو سويتش. دونك غادي نحاولوا نكونفيغوريو هاد الانترفاس هادي اللي هي FA00. دونك غادي نحاولوا ندخلوا الانترفاس FA0. غادي نكتبوا انترفيس كما كتلاحظوا، غادي نديروا FA00. كما كتلاحظوا هنا تزادت عندنا config if كما كتلاحظوا if لان راه حنا في الانترفاس. ابخي ملي دخلنا للانترفاس غادي نحاولوا نعطيوها اون ادريس اي بي اللي يصلح لها انها تكونيكتا. دونك لادريس اي بي كما قلنا ديال الريزو 3 هو 10002. دونك حنا غادي نديرو 10002 هذا ديال 01. دونك حنا غادي نديرو 10002. الماسك سو ريزو 255.0.0.0.0. et gateway اللي هي 10.0.0.1. نديرو entrée. اوبس ديزولي. دونك احنا قلنا غادي نكونفيغوريو هاد الانترفاس هادي. دونك هاد الانترفاس كاينه في لو ريزو 1 كما كنلاحظوا هنا كاينه في لو ريزو 1 هاد الانترفاس FA00. دونك غادي نعطيوها اي بي ادريس 192.168. دونك 2.1 كما كتلاحظوا. après le masque sur réseau 00. فوالا دونك كما كتلاحظوا حنا عطينا لادريس اي بي لهاد الانترفاس هادي، مي مازال ما شعلات هاد الانترفاس، مازال كما كتلاحظوا ما كايناش اون كونيكسيون. دونك غادي نديرو نو شات داون، وكما كتلاحظوا ها هي بدات كتشعل. هنايا مازال، هنايا ها هي شعلت، يعني كونفيغورينا هاد الانترفاس هادي. باغ لا سويت باش نسجلو دونك غادي نديرو دو دبليو رايت كما كتلاحظوا built-in configuration. دونك حنا كونفيغورينا هاد لو ريزو ديال هاد لا ماشين سويتش اي لو روتور. دونك غادي نسدو هاد لا بارتي هادي. ابخي غادي نمشيو هاد لو دوزيام ريزو، غادي نحاولو نكونفيغوريو كما كتلاحظوا هنا كلشي ولا بالخضر، يعني راه كاينه اون كونيكسيون. دونك غادي نحاولو نكونفيغوريو هاد لا لين هادي، هاد الانترفاس هادي. هاد الانترفاس هادي الاسم ديالها حتى هي FA00. دونك غنديرو لا ميم شوز enable كما كتلاحظوا. par la suite configuration terminal. حنا في لا كونفيغوراسيون نحاولوا نغيروا لو نون ديال هذا. توتالور درنا كذا، دابا نديرو كذا باغ اكزومبل. دونك كما كتلاحظوا هاد لو روتور هذا كذا وهذا كذا. دونك غادي نحاولوا ندخلوا للانترفاس انترفيس انترفيس FA00/0. دونك احنا دخلنا للانترفاس. دونك غادي نحاولوا نعطيو لادريس اي بي اللي هي 192.168.1.1 avec le masque sur réseau 0 entrée. Donc après no shutdown كما كتلاحظوا ها هي بدات كتشعل الانترفاس، ها هي شعلت. دونك après no shutdown لا عفوا نسجلو كما قلنا منساوهاش توجور. دونك built-in configuration. دونك احنا كونفيغورينا لو réseau 2 كونفيغورينا لو réseau 1 كونفيغورينا لي ماشين اي هاد لي انترفاس مع لي روتور. دونك غادي يبقى لنا لو réseau 3
غادي نحاولوا نكونفيغوريو هاد لي دو انترفاس باش تكون هذا هو لو بوت ديالنا باش تكون اون كومونيكاسيون ما بين هاد لي دو ريزو. دونك نحاولوا نخلقوا هذا. غادي ندخلوا لهاد لو روتور هذا روتور لي سميتو كذا. دونك اكزيت ندخلوا لهاد لو روتور هذا. par la suite غادي ندخلوا bien sûr configure terminal وندخلوا لهاد الانترفاس هادي SE2 0. donc c'est interface SE2 0. donc حنا هنا في هاد الانترفاس غادي نحاولوا نكونفيغوريوها نعطيوها لادريس اي بي عفوا 10 0 0 2. هاد لو ريزو هذا 001 غادي نعطيو حنا لهاد الانترفاس 002 avec le masque عفوا 0 0 et 0. donc عطينا لهاد الانترفاس نو شات داون بطبيعة الحال دو في رايت. دونك كنظن تعودتوا على هاد لي كوموند هادي. كما كتلاحظوا هاد الانترفاس مازال ما شعلتش بالخضر لان مازال ما كونفيغوريناش هاد لا دوزيام انترفاس. دونك غادي نحاولوا كونفيغوريو الدوزيام انترفاس. اكزيت انترفيس شنو قلنا لو نون ديالها SE2 0 SE2 0. دونك حنا في هاد الانترفيس هادي انتر اي بي ادريس عفوا اي بي ادريس 10 0 0 et 3 avec le masque no shutdown et do WR. donc شجلنا كاع لي لا كونفيغوراسيون ديالنا اللي درنا. دونك كما كتلاحظوا ها هي شعلت بالخضر يعني اون كونيكسيون اونتر لي دو. دونك في هذه الحاله هذه كونفيغورينا بروميير ايتاب لي ماشين ديالنا. كل ماشين عطيناها اون ادريس اي بي. عندنا 3 ريزو كما كتلاحظوا R1 R2 R3. configurina les machines, configurina les interfaces ديال les routeurs pour chaque réseau, pour le réseau R1, réseau R2 وما هادو هادي وهادي. par la suite configurina les interfaces ديال les R3, le réseau R3 وما هادو هادي وهادي. donc tout ça se passe bien. غادي نحاولوا الان بينغيو ما بين هادي وهاد لا ماشين هادي. دونك غادي نحاولوا نديرو بينغ 192 168 2 1. البينغ ماداس كما كتلاحظوا. دونك destination host irreachable. دونك هو ما عرفش لو شومان ديال هاد لا ماشين ميم سي كونفيغورينا هادي هاد لو ريزو مع هاد لو ريزو مي مازال ما عرفش هاد لا ماشين. دونك كما كتلاحظوا حنا هاد لو روتور شنو درنا كونفيغوريناه مع هاد لو ريزو هذا في هاد الانترفاس وهذا كونفيغوريناه مع هاد لو ريزو. دونك هاد لو روتور ما كونفيغوريناش مع هاد لو ريزو هذا هاد لو ريزو R1 اي هاد لو روتور ما كونفيغوريناش مع هاد لو ريزو R2. دونك هادي هي ليتاب لي كون فا فير par la suite. donc غادي ندخلو le routeur exit le mode configuration كما كتلاحظوا. donc كما قلنا بان هاد الروتور ما كيعرف جوست لي ليزون لي كونيكتي ليهم. دونك غادي نحاولوا نشوفوا في هاد لو روتور هذا نديرو show
IP route اب ندز نعاودو اكزيت نرجعو للروتور الاول دونك نديرو show IP route. دونك كيما كتلاحظوا هو كيعرف جوست هاد لو ريزو هذا اللي راه مكونيكتي له دابا اي لو ريزو كيما كتلاحظوا هنا كيبين بزاف ديال الحوايج. دونك سي عندنا جوست سي اي سي كيما كتلاحظوا كونيكتد يعني الروتور فين مكونيكتي لهاد لو ريزو هذا اي مكونيكتي لهاد لو ريزو هذا كيما كتلاحظوا. دونك دونك غادي نحاولوا ناجوتيو هاد terminal config دونك غادي نحاولوا ناجوتيو كيما كنلاحظوا عندنا هاد لي دو غادي نحاولوا ناجوتيو حنا هاد لو ريزو هذا. غاديش طلب منا كيما قلنا بزاف ديال الوقت. دونك سي conf terminal عفوا terminal ابخي غادي نديرو اي روت نحاولوا ناجوتيو هاد لو ريزو هذا اللي ما كانش معروف. دونك سي 192.168.2.0 avec le masque ce réseau et bien sûr la gateway. Donc c'est 10.0.0.0 hop. donc غادي نحاولوا نديرو exit et نديرو show IP route وغادي نشوفو كيما كتلاحظوا. دونك اجوتينا اس يعني ستاتيك اجوتينا ستاتيكمون هاد لو ريزو هذا في هاد لو روتور. دونك هاد لو روتور هذا ممكن انه كيعرف هاد لو ريزو هذا. دونك غادي نحاولوا اننا هاد لو روتور هذا انه يعرف لو ريزو R2. دونك غادي ندخلوا لهاد لو روتور هذا غادي نحاولوا نديرو لا ميم شوز اند دونك غادي نديرو show IP route كيما كتلاحظوا كيعرف هذا كيعرف لو R3 اللي مكونيكتي فيه وكيعرف اوسي لو R1 اللي ديجا اللي كونيكتي فيه. دونك ما كيعرفش لو R2. دونك غادي نحاولوا ناجوتيو لو R2 config terminal IP route 192.168.1.0 avec le masque et la gateway hop voilà exit. donc غادي نديرو الان show IP route la table routage عفوا. ايوا كيما كتلاحظوا الان هاد لا ماشين تعرفت هاد لو روتور بليتو تعرف على هاد لو ريزو R2. دونك هاد لو روتور هذا كيعرف لو R3 كيعرف لو R1 كيعرف لو R2 اوسي. بالنسبه لهاد لو روتور كيعرف لو R2 R3 اي كيعرف اوسي لو R1. دونك غادي نحاولوا الان نديرو ان سامبل بينغ نشوفوا واش كاينه لا كومونيكاسيون كيما كتلاحظوا. فوالا كيما كتلاحظوا الان كاينه لا كومونيكاسيون موان تي يعني موان تايم